بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. صدق الله العظيم. نسأل الله تعالى أن يبلغنا ليلة القدر وأن يتقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وأن ينصر الله شعب فلسطين على الصهاينة المعتدين، كما نهنئ الشعب المصري بمناسبة أداء الرئيس السيسي اليوم اليمين الدستورية لولاية جديدة. ونسأل الله تعالى أن تكون الأيام العجاف قد انتهت وتأتي الأيام الخضراء الطيبة على شعب مصر، لأن الشعب تعب جدا من الإصلاح الاقتصادي. فنرجو من فخامة الرئيس أن تكون الأعوام الولاية الجديدة هي أعوام رخاء وأعوام رحمة وأعوام خير على الشعب المصري. الحقيقة للمرة الألف بقول إحنا بنقدم في كل القضايا عند الخبراء مستندات. الخبير يجي يقول لك ده ما قدموش أصول المستندات، وإحنا مقدمين الأصول ومقدمين كل حاجة، بس الخبراء لأنهم موظفين وكفاءتهم محدودة أحيانا يغلطوا. بيكتب اسطمبة يجيب التقرير ده ينقله في التقرير ده وهكذا. فاحنا من الايام اللي جايه هنتابع الخبير وكل المستندات، وكل اي حد بيجيب لنا مستند بنقدم اصله للمحكمه، وحتى لو قدمنا صورته طالما ما حدش جحدها تصبح اصل. النهارده بنبشر الناس ان في قضيتين سددنا فيهم امانه الخبير واستلمنا الاحكام بتاعتهم. القضيه الاولى الخاصه بوقف اسماعيل اغا شالق وزوجته، ووقف علي فند شالق وزوجته، ووقف فاطمة بنت مصطفى جلبي شالق وزوجها عمر جلبي، ووقف اسماعيل شالق. القضية دي مرفوعة من 57 واحد. الحكم استلمناها علي شالق مدام ناهد وادي الايصال السداد اهو صورة منه. القضية الثانية خدنا حكم الواحد اسمه جمال نعيم درويش الغرباوي في وقف اسمه بشير اغا دار السعادة بالاحالة للخبراء، وادي سددنا الامانة وعلينا يتصل بينا عشان نقول له ايه المطلوب ويتواصلوا معانا بعد العيد او قبل العيد عشان نجهز اوراق الخبراء. انا ما بخبيش حاجه، بعلن كل حاجه. لو القضيه اترفضت هنعمل ايه؟ بذلنا العنايه اللازمه. استأنفناها واترفضت برضه هنعمل ايه؟ بذلنا العنايه اللازمه. المحامي معلوش غير انه يبذل العنايه اللازمه. عليه ان يبذل كل جهده في سبيل انه ينجح، لو ما نجحش ده توفيق من الله، ومع ذلك بنعيد رفع القضايا ثانيه. يعني لو قضية خسرناها بنعيد رفعها تانية. زي وقف السلمون اترفضت، رفعناها مرة تانية وهي حاليا في المراجعة وهتقيد، اللي هي بتاعت الأستاذ محمد عوني، وهتقيد وأم هاشم وكده، وهتقيد يعني خلال يومين ثلاثة. الناس مستعجلة ليه؟ احنا بننفق من مالنا الخاص على القضايا. يعني لما نقعد سنة واتنين ننفق ونرجع ننفق تاني ما بنطلبش من الناس فلوس تاني، احنا بنرفع من مالنا الخاص. يعني انا بصرف من مالي الخاص على القضايا لحد ما تكسب القضايا وناخد بيها حكايه. والحمد لله ربنا اكرمنا، خدنا حكم ب 12 مليون جنيه في قضيه وقف. كانت هي حته ارض واحده، وبعد العيد لو ما تمش استئنافها هنجيب شهاده وننفذ الحكم على طول. الف مبروك وكل عام وانتم بخير، وارجو انكم تتفرغوا في الايام الباقيه من رمضان للدعاء والابتهال الى الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا وينجحنا. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.